فثمة 3 أشياء في الذنوب والمعاصي احذرها أشد من حذرك من السبع: الإصرار والمجاهرة والتهاون. الإصرار على الذنب والاستمرار عليه والنية على معاودته. الأمر الثاني أن تجاهر به، نعوذ بالله. استتر بستر الله إذا ابتليت، فكل أمة محمد صلى الله عليه وسلم معافى إلا المجاهرين، كما قال عليه الصلاة والسلام: كل أمة معافى إلا المجاهرين. الأمر الثالث التهاون، التساهل، الاستصغار، أن تتناولها بشيء من خفة في وطأتها على القلب. شتان من يبتلى بمعصية فيواقعها وهو يستعظمها ويجد في قلبه وجلا عظيما من الله عز وجل بسببها، كأنها جبل يريد أن يقع عليه، يدافع نفسه لكنها تغلبه، لكنه يستعظمها، يستثقلها ويكرهها. وآخر الذنب عنده كشرب الماء، لا يبالي به، سهل. وهذا إنما يكون مع كثرة الوقوع، هذا الاستسهال يكون مع كثرة المواقعة. يصاب الإنسان بهذه البلادة الإيمانية وعدم الاستعظام والتفخيم بشأن المعصية، وإن صغرت. لا تنظر إلى صغر المعصية، وانظر إلى عظم من عصيته.